الله حي عباس جاي، شعار اعتاد المصريون على ترديده مع نهاية القرن التاسع عشر، وما زال البعض يردده إلى يومنا هذا. في تلك العبارة اسم عباس أو الخديوي عباس حلمي الثاني آخر حكام مصر الذين لقبوا بلقب خديوي. هو مؤسس مصر الحديثة، اهتم بالتعليم فأنشأ الجامعات وأهمها جامعة القاهرة، وظهرت في عهده عشرات الدوريات والصحف، وفي عهده تم مد خطوط السكك الحديدية بين المدن المصرية. وبينما كان يهتم بتحديث مصر وبناء منشآتها الحديثة، كان يحارب بريطانيا في الوقت نفسه التي ربح عليها جولات، لكنها تمكنت في النهاية من إقصائه في جولة قاضية. الوريث الشرعي. الخديوي عباس حلمي الثاني ولد في 14 من يوليو عام 1874 في محافظة القاهرة، وهو ابن الخديوي توفيق باشا، وأمه هي أمينة هانم إلهامي حفيدة السلطان العثماني عبد المجيد الأول. في سن العاشرة تلقى تعليمه على يد مدرسين خصوصيين من مدرسة الأمراء الخاصة بالقصر، ثم سافر إلى جنيف وفيينا لإكمال دراسته. أعجب هناك بما وصلت إليه الحضارة الغربية من تقدم في الصناعة والعلوم، وكان لسان حاله يقول: أريد أن أطبق ما رأيته هنا في مصر. وبينما كان لا يزال يدرس العلوم في الكلية العسكرية في فيينا، استدعي على عجل إلى مصر بسبب وفاة والده، ولأنه أكبر أبناء الخديوي توفيق فهو الوريث الشرعي للعرش. كان آنذاك يبلغ من العمر 18 عاما فقط، لم يخض أي تجربة سياسية حقيقية، ولم يحتك بمؤسسات الدولة على عكس أبيه وجده، لذا لم يتفاءل أحد بمجيئه. وعندما علم الإنجليز تسلمه للسلطة رحبوا به، وظنوا أنهم أمام حاكم ضعيف سيتمكن من التحكم به بسهولة. لكن وما أن استلم السلطة فاجأهم بقراراته الإصلاحية على المستويين الداخلي والخارجي. الاغتيال ثم العزل. بعد توليه السلطة بدأ الخديوي عباس سلسلة من الإصلاحات الداخلية تمثلت بالتعليم والعمران والنقل، كما ألغى العديد من الضرائب التي أنهكت المصريين، وأنشأ العديد من المؤسسات التي طورت من اقتصاد البلاد كالبنك الأهلي المصري والجمعية الزراعية والبنك العقاري المصري. وتقدم التعليم في عهده، حيث أوفد البعثات العلمية وافتتح مشروع الجامعة الأهلية، ومع كل فرصة متاحة كان يحاول التقرب من الناس ويتطلع لتحقيق أمانيهم. وكان لمعارضته للإنجليز على عكس والده الأثر الأكبر في حصوله على دعم شعبي واسع. في عام 1893 قام الخديوي بإقالة وزارة مصطفى فهمي باشا. هذا القرار كان بمثابة صدامه الأول مع الإنجليز، خاصة مع ممثلهم في مصر اللورد كرومر، والذي تجمعه علاقات جيدة مع تلك الحكومة. تلفت الخديوي أيضا إلى المسؤولين الذين تربطهم علاقات مع الإنجليز، وعمل على عزلهم جميعا. فبدأت سلطة اللورد كرومر تتلاشى بعد أن كان يتحكم في الكثير من القرارات ويتدخل في كل صغيرة وكبيرة. عام 1906 بعد حادثة دانشواي تم عزل اللورد كرومر، وهي حادثة اتهم فيها مصريون بقتل ضابط إنجليزي، لكنه توفي بسبب ضربة شمس حسب رواية الأهالي. وعلى إثر ذلك صدرت قرارات مجحفة بحق الأهالي، منها إعدامات وسجن مؤبد. فسافر مصطفى كامل بالتعاون مع الخديوي إلى أوروبا، وعرض عليهم ما حدث وشرح لهم المآسي التي يتعرضون لها بسبب الإنجليز. فاضطرت الحكومة البريطانية للاستجابة وعزلت اللورد كرومر، وبقي الخديوي يعارض الإنجليز ويدعو لطردهم. فتعاون على المستوى الداخلي مع الضباط والمثقفين المصريين أمثال مصطفى كامل الذي أسس معه جمعية سرية باسم مستعار. وعلى المستوى الخارجي كان يسافر باستمرار إلى أوروبا للقاء الزعماء الغربيين، يعرض عليهم جرائم الاحتلال ويطلب منهم الضغط على بريطانيا للخروج من مصر. في 10 من سبتمبر عام 1914 وبينما كان في زيارة إلى تركيا تعرض هناك إلى محاولة اغتيال، لكنه نجا منها بأعجوبة وأرسل إلى سويسرا للعلاج.
استغل الإنجليز بعده عن مصر واندلاع الحرب العالمية الأولى، وقاموا بعزله من منصبه، ونصبوا عمه حسين كامل وأطلقوا عليه لقب سلطان. عاش الخديوي بقية حياته منفيا في أوروبا، وتوفي في 19 من ديسمبر عام 1944. هذه هي باختصار قصة آخر خديوي حكم مصر. وفي المرة القادمة التي تسمع فيها الله حي عباس جاي، تذكر هذا الفيديو والمعلومات الواردة فيه.